السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجي العقاريه. الناس اللي كتسقسيني على شي سفليه رخيصه، شي دار تكون همزه على قد الميزانيه، حيت كل شخص وعنده واحد الميزانية ديالو يقدر يشري بها واحد المنزل، تكون لها سفليه رخيصة. الثمن ديالها نقولوا في اخر فيديو، ثمن همزه، ثمن مفاجاة نخليها لكم في اخر الفيديو. يعني الدار كتكون من كراج كبير، كراج كبير deux façades، فيها جوج الواجهات والطرقان كبارين ديال 5 و 3، وعندك الحق تبني 3 طبقات، يعني troisième étage زائد الكراج اللي عندك. الحاجة اللي مزيانه وغنخليها لكم مفاجاة انها مبنية بالرخصه، فيها الماء والضوء، فيها الماء والضوء. مستحيل شي دار في طنجه كتكون ان شاء الله تبنات تبر فيها الماء والضوء. هذه فيها الماء والضوء اخوتي، باش تعرف الحاجة ملي كتبنى بالرخصة راه كيكون فيها الماء والضوء. الدار فيها الماء والضوء ديالها بالضوء بالماء ديالها، وفيها deux façades. جات في العوامه في القنبوريه، قريبا بلاكه العوامه في مطعم زيون. الثمن ديالها همزه، تسمعوا الثمن ديالها 38، ثمن همزه رخيصة، باطل كيبيعها مولاها رخيصة، ثمن 38. ودي اول دار غنحط لكم، يعني هاد قبل 5 شهور عمري ما حطيت شي دار فيها الثمن ديالها 38 فقط 38. هادي تاعتك اللي بغاها وعيط ل 105، نخليكم النمرة تواصلوا بالسيد محمد. وشكرا، السلام عليكم.